عالسلامة الناس الكل، إن شاء الله تكونوا بخير. من أهم المراحل وباش يخرج المعونة نظيف وما نحملوش الماكينة الذنب اللي هي ما تنظفش، نحطوا المعونة متاعنا منظم. من الحاجات اللي لازم نركزوا عليهم كيف ننظموا المعونة متاعنا في الماكينة إن ننظموا الأطباق بالأحجام. أوكي، مش حتى الأحجام، نجموا نحطوا أحجام مختلفة قدام بعضهم هكا، اما نحاولوا باش نخلوا المسافة هكا، فما مسافة باش الماء يدور ويصير كيلي ويغسل الماعون الكل. بالنسبة للأطباق نجموا نحطوهم هكا في بلايصهم. ريتو مثلا انا هاكا الحالة اللي تبدا عليها مثلا الصحون، مثلا انا الصحن هذايا ما نعديشو تحت الماء، ما ننظفوش بالماء، ما نشلوش، نحطو عادي. هذوما الكلهم بريسك يعني محطوطين، يعني جوست نظفنا منهم الاكل، يعني بقايا الاكل وحطيتهم. مثلا الاطباق هاكا عندنا البلايص متاعهم واضحين، قعدت لينا بلايصه لهنا فارغه وباش نحبوا نحطوا فيهم مثلا كسارن والا اواني للطبخ. مثلا انا عندي هذه باش نحطها يا اما نحطها واقفه اذا كان ما تعطليش المستوى يعني متاع الماكينه وتخلي المروحه تدور، نخليها هكا يعني بالوضعيه هذه. اذا كانت تعطل نحطها مايله هكا، كسرونه هذه كيف كيف ما نحطهاش بالوضعيه هكا، ليه نحطها هكا مايله. وممكن حتى نحطها لهنا، نبدل يعني الوضعيه ونجيب هذه لهنا هكا وراها، ونخلي مسافه وين الماء يدورها هكا من هنا من هنا، خلي لها بلاصه محلوله. حاجه اخرى، الانواع متاع الحاجات متاع الماعون اللي يجي في الماكينه كما قاعدين تشوفوا بطبيعه الاطباق، هذاي الانوكس، هذايا مثلا بالنسبه لتنظيم الطاق يعني اللوتاني اللي هو اكثر طاق توصلوا السخانه والماء سخون ومواد التنظيف زاده. لهنا نجموا مثلا اذا كان عندنا كسرونات كبار 12 كبيره والماكينه ماهيش معبيه، نجموا نبدلوا البوزيسيون الوضعيه متاع الاطباق، مثلا نحطوهم لهنا والا نشوفوا مساحه ونحطوا فيها. ريتو لهنا مثلا باش نوريكم حاجه، ريتو انا الطبق هذاك حطيته يعني هو طبق مسطح، حطيته قدام الطبق هذايا هكا مثلا، هكا باش يسكر عليه شويه، يعني باش يخلي الماء ما يدورش كما ينبغي. في الحاله هذه هكاك يبدا مسكر عليه، نولوا نقدموا الصحن هذايا وتولي فما مسافه لهنا ويدور الماء. يعني المساله مساله هي نظام في الماكينه. انا متعوده ديما هكا الاصحنه هذه متاع الفطور الصباح والا متاع الحاجات هكا الصغيره هكا نحطها ديما من هنا. من هنا نحط الحاجات متاع الصحنه متاع الشوربه والا المرق، لهنا الصحنه الكبار. الدرج هذا اللي في الوسط بالطبيعه مخصص للكيسان والفناجل متاع القهوه، الكؤوس بصفه عامه. ونجموا زاد اذا كان حاجات صغيره والا الصحافي هذوكم متاع الكورن فليكس ولا متاع الشوربه الصغار نجموا نحطوهم زاد لهنا. المهم نعرفوا كيفاش ننظموهم. ريتوا لهنا الكيسان هذوما مايلين شويه لهنا، هي اصلا الدرج هذايا هكا مايل شويه فيه، يعني اماكن هكا فيها شويه ميلان. باش كنحطوا الكيسان يعني عندها هذيك، علاش باش الكيسان تبدا مايله بعد كي تكمل الماء ما يركحش لهنا. مثلا في الكاس هذايا ريتوه هكا، هذايا بعد انا باش نلقاه معبي بالماء في البلاصه هذه، خاصه للفناجل. مثلا كاس كي يبدا مسطح هكا ماذا بينا نبدلوا لهنا الوضعيه، نحطوا الكاس هذايا لهنا، خاطر هذايا القاع نتاعو شويه هكا مقعر شويه، يعني فيه بلاصه وين يركح الماء، نحطوه لهنا باش يبدا مايل، باش الماء يهبط من بعد كي تكمل الماكينه الغسيل. وهذايا نحطوه، نجمو نحطوه هكا حتى كي يبدا واقف هكا مسطح ما يركحش عليه الماء خاطر ما عندوش بلاصه، هذه مسطحه. هذه حاجه مهمه زاده.
اول حاجه الماعون ينضاف، وثاني حاجه نخرجوه حتى من غير ما نبقوا نشفوا فيه، نحطه ديريكت في البلايص نتاعو. هكا توا حطيناهم بطريقه صحيحه. عندك لهنا فراغات يدخل منها الماء. نجو لمرحله المغارف والسكاكن والفراشت متاعنا. بالنسبه للماكينات اللي فيهم الدرج هذايا ماذا بينا هكا ننظموهم. الحقيقه انا مش ديما يعني ننظم السكاكن بحذا السكاكن والا المغارف بحذا المغارف، ديما وين نلقى بلاصه فارغه نحط. المهم نحطهم هكا بطريقه صحيحه. اما نحطهم مثلا مخلطين، الحقيقه ما نوسعش بالي باش نبقى ننظف فيهم. بالنسبه اللي يتفرج توا ويشوف اللي انا حاطه مغارف لوح يعني لهنا خشب في ماكينه الغسيل، باش يقول لا ما يجيش صحيح. راهو الخشب ما يجيش في ماكينه غسلان الماعون ولا غسالة الاطباق، على خاطر الخشب يفسد. انا هذوما النوع متاعهم بامبوس، وملي غسلتهم في الماكينه وشفتهم هكا ما تكسروش وليت خليتهم، يعني وليت نغسل فيهم ديما في الماكينه. كيما ذكرت الخشب ما يجيش في الماكينه، هذوما رانو ما نغسلهمش في الماكينه، ومش كل شيء تصل في الماكينه. كيما حكينا اللوح الخشب، فما زاد الكريستال ما يتصلش في الماكينه. انا هذايا مثلا كريستال وغسلته في ماكينه الماعون، لكن غسلتهم اول حاجه وحدهم وعلى برنامج ماهوش سخون برشا، يعني برنامج الحراره متاعو اقل من 40 درجه 30 درجه، وما قعدوش برشا يتغسلوا. وثاني حاجه نبدو متاكدين اللي هذايا الزينه هذه المذهبه ماهي شكل ورق اللاصق والا الحاجات الرخيصه، يعني نبدو متاكدين شنية الماده اللي موجوده في الكيسان متاعنا. انا متاكده منه يعني المعدن هذايا شنية هو. دونك غسلتهم في الماكينه وانا مطمنه. وعلى برنامج زاده باش ما تتبعونيش وتخسروا معونكم، على برنامج ما تفوتش درجه الحراره متاعو 30 درجه، يعني اقل من 40. انا 30 الحقيقه غسلتهم على 30 درجه، وحطيت لهم حتى اللي تابس هذوكم، يمكن ما كانتش هذه الماركه هذه اما ماركه اخرى، قسمت التابس حطيت ربع، يعني حليت منه هكا وخذيت الشطر متاعو هكا نتفكر، وخذيت هذه بالذات خاطر هذه ماهيش قويه. نتذكر غسلت الكيسان هذوما والا كيسان اخرين زاده كريستال بكميه ظريفه من التابس نجمو نهزو منه شويه. فما حاجه اخرى، هذوما ما نحطوهمش في الماكينه يتغسلوا، ممكن الغطاء متاعهم ايه نحطوه هذايا وحده يتحط في الماكينه مش مشكل. اما هذيا القنينه هذيا متاع الماء اللي نعرفوا نحن نشراها لاولادنا يهزوا فيها الماء والا نستعملوهم احنا، هذه ما تتحطش في الماكينه. علاش؟ خاطر مصنوعه من الالومنيوم، والالومنيوم ما يحبش مواد التنظيف وغسيل الماكينه يفسد راهو، وهو ديجا هذه كي تشراها يبدا مكتوب عليها ما تتحطش في الماكينه، ما تتغسلش في ماكينه الاواني. بالنسبه للحاجات الاواني البلاستيكيه ماذا بينا نقروا شنو مكتوب على البلاستيك نتاعنا يدخل للميكرووند والا الميكروفيلا والا يتغسل في الماكينه. ماذا بينا نقروا شنو مكتوب على البلاستيك، هذيك حاجه مهمه. بالنسبه للقنينات هذوما زاده انا راني بصراحه نغسل فيهم في الماكينه، لكن نأكد راني مانيش نستعمل في برنامج عالي الحرارة على ماكينة الغسيل. انا هذوما حتى اولادي يعني يجوا يحطوهم في الماكينة عادي ويتغسلوا، اما ماهوش برنامج حار جدا. انا ديجا معدلتها الماكينة على برنامج فقط هذايا هم ينحوه ولا مرات انا نحيه، هذايا نحيه نحطه يعني وحده. كلهم هذوما نخلوها محلولة، هذه تبدا محلوله ونحطهم هكا يعني مقلوبين والا هكا. حاجات الاخرى زاده حبيت نوريها لكم قبل ما ننسى، اللي هما السكاكن ما يتغسلوش في الماكينه حتى ولو كانوا ماركه جيده وإينوكس. علاش ما يتغسلوش؟ مثلا ريتوهم هذوما ينجموا يتنحوا حتى ولو تبدا ماركه يعني غاليه على الاخر.
هذوما ما يتغسلوش في الماكينة. حتى اللون هذايا الأكحل متاعهم هذه يمكن تغسلت أنا مرة، يعني مشيت غلطة تغسلت زادة في الماكينة، اما اللون متاعها ولا باهت ما عادش هكا تلمع. هذه زادة بالرغم هكا تظهر لكم اللي هي يعني ممكن تتغسل في الماكينة، اما هي ما تتغسلش في الماكينة، خاطر النوع هذايا حتى ولو تلقاه بلاستيك والا خشب يعني معالج اللي يظهر لك اللي هو يعني قاسي جدا، يظهر لك كأنه حديد والا بلاستيك، لكن ما يتغسلوش في الماكينة هذوما، يعني تبدا لاصقه منا ومنا وفيها المسامر. خاصه النوعيه هذه اللي تشوفوها تبدا كيف هكا وهي يعني اصلها يعني اوريجينال هكا، ما ننصحكم ما تغسلوهاش في الماكينه، والا النوع هذا والا النوع هذا ما يتغسلش في الماكينه. هذوما نغسلوهم ديجا باليدين وفيسع يعني مباشره نشفوهم ونرجعوهم في بلاصتهم، خاصه اللي عندهم الصغار. تبدا كلها هكا بلاستيك ومصبوبه هكا صبان، ماهيش كيف السكاكن اللي كنت نوري فيها، والا هذه اللي نقشروا بها البطاطا كي تبدا هكا بلاستيك الكلها. هذوما نجموا نغسلوهم في الماكينه، هذوما ما فيهمش حتى مشكل يتغسلوا في الماكينه، على خاطر كيما كنت نوري ما فيهمش شكل مسامر لهنا والا يعني قطع يعني لاصقه منا ومنا. الحاجه اللي نركزوا عليها وانا شخصيا ديما نركز عليها كي نجي باش نشتري حاجه، نركز اللي هي تتغسل في الماكينه. اول حاجه نقرا عليها نشوفها تتغسل، مرات حاجات ما نشتريهاش ولو تعجبني وهي نعرفها للاستعمال اليومي ما نشتريهاش على خاطر ما تدخلش للماكينه. ممكن لو حاجه مثلا ماهيش استعمال يومي مره نخرجوها في المناسبات والا حاجه، هذاك ماهوش مشكل كي نغسلوها بيدينا. اما حاجه للاستعمال اليومي خاصه المغارف وكيسان واصحنا هذوما استعمال يومي يعني عده مرات نستعملوهم في النهار، هذوما نركزوا عليهم اللي هما من ماده خاصه الإينوكس هذوكم، ونشوفوا يعني قداش يعني اقل شيء يلزم 18 نتاكدوا اللي هما ما يفسدوش. انا هذايا راهم عندهم سنين المغارف هذوما والفراشت راهم بالحق يعني عندهم سنين يعني عشرات السنين، ونغسل فيهم في الماكينه. حتى ولو ما عندكمش الماكينه متاع الماعون اشتروا ماعون يتغسل في الماكينه، راهي حاجه تنفعكم في المستقبل. يعني حتى واحد توا ما عندوش ماكينه ينجم في المستقبل يشتري ماكينه ويلقى الماعون متاعو القديم الكله ما يدخلش للماكينه، يعني خساره. انا الماكينه نخدمها بمعدل مره واحده في 24 ساعه ومرات اكثر من 24 ساعه، اذا في الظروف العاديه اليوميه. بالطبيعه تختلف اذا كان فما مناسبه والا في اخر الاسبوع، بالطبيعه حسب الظروف. تنجم نغسل حتى مرتين، نغسلها مرتين في النهار ندورها الماكينه وتبدا معبيه. اما انا ما نخدمها الا ما تبدا معبيه كومبليت. ذاك علاش نركز على نقطه انه تكون عندكم اواني ومغارف وسكاكن كافيه باش تتعبى الماكينه، يعني تلقى عندك ما تجبد اخرين يعني معون اخر. هذه زاده نقطه مهمه، مش يعني تبدا عندنا ماكينه وهي توصل ما تتعباش واحنا ديما نجبدوا منها ونغسلوا بيدينا على خاطر ما عادش عندنا معون اخر مخبي نظيف. هذه نقطه مهمه، وبالطبيعه كل واحد وعدد الافراد العائله متاعو هذاك اكيد، وعلى حجم زاده الماكينه قداش كبر الماكينه. هذا انا اللي نستعمل فيه لي تابس هذوما، وبالطبيعه هما راهم موجودين اشكال واسامي وشركات مختلفه. انا الحقيقه مانيش شاده في نوع واحد، كل مره نبدل نوع. انا باش نحط توا تابس، اما مش باش نخدمها توا مازالت ماهيش معبيه الحقيقه. انا هذايا نتاع السوائل ما نستعملوش على خاطر هذايا نجم تحط فيه ماده سائله، مواد تنظيف سائله تعبي لهنا، هو كل خزان الصغير. وهذايا جواب للناس اللي سالتني، خاطر فما برشا ناس سالوني حتى على البريفي شنيا نستعمل للماكينه. انا هاني وريتكم شنيا نستعمل، وللامانه انا راهو الماكينه عندي اكثر من 12 سنه ما استعملت لهاش مواد رخيصه الثمن، خاصه المواد هذه اللي تابس. مش على حاجه راهو ولا تكبر، لكن نحب نحافظ على المعون متاعي اول حاجه وباش يبقى في حاله جيده ويدوم معايا سنين، وثاني حاجه زاد الماكينه
ما نحبش نحط فيها مواد يعني رخيصة تنجم زادة تضر الماكينة. هذه أنا قناعاتي، وبالطبيعة كل واحد حر وكل واحد حسب ميزانيته. ان شاء الله تكون المعلومة وصلتكم، وان شاء الله يكون الفيديو كان تفسير واضح. بذلت المجهود الحقيقة باش نفسر، باش نعمل لكم الفيديو هذا خصيصا للناس خاصة اللي ديما شاكة وديما حاجات ديما نسمعها، الماكينة ما تنظفش، الماكينة حكاية فارغة، فك عليكم منهم، شريتها وندمت. انا الحقيقة نستغرب، والا هكا نقول علاش ناس تكتب كيف هكا، يقولك شريت ماكينة ومانيش نستعمل فيها، استعملتها مرة وخليتها وخسرت فلوس وما ننصحش بها العباد وما تنظفش، ومطلعين فيها برشا حاجات بصراحة سلبية. وهي خطيها مسكينة بصراحة، هي رحمة من يعني اللي صنعها، رحمة للمرأة خاصة. لذلك ننصح أي وحدة ما تستثمريش في حاجات أخرى وإلا في أجهزة أخرى، حاول حتى باش تلم شوية مال وتشتري ماكينة. بصراحة راهي رحمة، سواء في الوقت، في راحة البدن، وحتى اقتصادية. راه ما تشوفهاش تقولوا غالية وتستهلك ماء، ومواد التنظيف متاعها كي تجي تقارنهم وتحسبهم في العام قداش تستهلك ماء وقداش تستهلك مواد تنظيف أخرى، راهي تطلع الماكينة اقتصادية أكثر. هذه حاجة متأكدة منها. بسلامة.